علاش حتى الريجيم ما بغى يخدم لي؟ هذا سؤال كيطرح ليا بزاف les consultations، والجواب ديالو هو الذنب ماشي ذنبك. دماغك، الجسم ديالك والبيولوجيا ديالك كلهم ماشيين ضد الحرمان، ماشيين ضد الهدف ديالك ديال فقدان الوزن. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش العلم كشف على الاسباب ديال الفشل ديال الريجيمات في 95% من الحالات، وغادي نشوفوا طريقه افضل باش اننا ننجحوا ونحققوا الهدف ديالنا باذن الله. الريجيم تيوعدنا بواحد النتيجة اللي هي مضمونه وفعاله، ولكن هذا الريجيم تيقاوم الاتجاه الطبيعي ديال الدماغ ديالك وتيقاوم الاحتياجات الطبيعية ديال الجسم ديالك. هذه اذا ماشي قصة عزيمة، هذه قصة بيولوجيا ونفسية. دماغك تيكره الحرمان. منين تتقلل الماكلة، مركز التحكم في الجوع واللي هو l'hypothalamus تيدخل في واحد الالية ديال البقاء، تيفرز واحد الهرمون ديال الجوع واللي هو la ghréline، تيقول لك نوض كل دابا. الا ما قدرتيش تتبع الريجيم، هذا ما تيعنيش انك فشلتي ولا ما نجحتيش، هذا غير علم اعصاب او neurosciences تيحميك بها الدماغ ديالك باش ما تموتش بالجوع. العزيمة وقوه الارادة دائما عندها حدود. منين تتعيا او تتكون تحت واحد الضغط اللي هو كبير، القشرة الامامية ديال الدماغ ولا le cortex préfrontal كتعيا وتتعب. le cortex préfrontal هو اللي تياخذ القرارات، وبما ان الريجيم تيستدعي واحد التحكم دائم في النفس، فراه مور واحد النهار طويل ومتعب العزيمة تتنزل. تيخصك تعرف باللي دماغك تيكره القيود، وما تنساش باللي الجسم ديالك حتى هو تيقاوم الريجيم، وكل شيء داير على اليه البقاء. منين تتقلل الماكلة، ال métabolisme ديالك حتى هو تينقص، تتنخفض الهرمونات ديال الغدة الدرقية وتتنقص عملية الحرق ديال السعرات الحرارية باش تحافظ على الطاقة. الجسم ديالنا عنده واحد النقطة ديال ضبط الوزن ولا set point، بحال واحد الترموستا تيعمل باش انه يحافظ على الثبات ديال الوزن، يعدل الجوع ويخزن الدهون. الريجيم شنو تيدير اخر؟ الريجيم تينقص من المعادن بحال المغنيسيوم والزنك اللي تيتعتبروا ضروري لانتاج الطاقة وتوازن الهرمونات ديال الجوع والشبع. النقص ديال المغنيسيوم تيعطيك رغبة شديدة في الحلويات، والنقص ديال الزنك تيخربق لك هرمونات. الا ما قديتيش تبع الريجيم، هذا ما تيعنيش انك فشلتي، هذا تيعني ان الجسم ديالك تيطالب بالعناصر الغذائية اللي هو محتاجها. الريجيم تيخلق واحد العقلية ديال ما نقدرش ناكل هذا الشيء، هذه هي نفسية الحرمان. كل ممنوع مرغوب، الدماغ ديالك مبرمج على الرغبة في الممنوعات، داكشي علاش تتولي ملهف في الحاجات اللي تتبغي تجنبها. وزيد على هادشي الضغط تيخرب الريجيم. الريجيم تيسبب في الاجهاد والتوتر، وتيرفع مستوى الكورتيزول واللي هو هرمون تيخزن الدهون وتيغذي الرغبة ديالك في الماكلة. و l'amygdale المركز ديال العواطف تتقلب دائما على الماكلة اللي تتعرفها تتريحك ملي تكون مضغوط. الريجيم ما تيخدمش بحيث تيخالف تركيبتك البيولوجية والنفسية. انت محتاجه عادات صغيرة وبسيطة بلا حرمان، محتاجه باش تعيدي البرمجة ديال مخك باش تنجحي. كل عادة هي خطوة، وخطوه على خطوة غادي تحققي الهدف ديالك باذن الله. تابعيني للمزيد مع دوك منى.